عاشور صفر بأحزان دموعها أحيت مواكبنا إلى لياليها يعني بأحزان عاشور أحيت مواكبنا لياليها أهل الوفاء. وين الشباب؟ ليالي كاظمية خادم علي نبيب الأستاذ طلال خادم الكاظمي تشبه طيور الهاجرة فوق المحيط ومايل أسرى بجت من كربلاء والكاظمية غاية والكاظمية وراية وحدة رفضت كل روح صارت غاية وراية وحدة رفضت كل روح صارت غاية وشت جميلة ومذهلة يا هبة المشاية يا هبة المشاية تعال يا هبة الأحرار من قربة إجت وتلاقت بوطنها وانكشت دموع العشق ويا دمع حزنها. أحرار من قربة إجت وتلاقت بوطنها وانكشت دموع العشق ويا دمع حزنها. دمع الولاء أحيت عزاء شباب أحيت عزاء لياليها ليالي أحزان عاشور صفر بأحزان ودموعها أحيت مواكبنا إلى يحتاج أحمد شباب إلى بأحزان عاشور صفر أهل الوفاء أحيت عزاء لياليها مرغوبة شموس الساعة لقلب تسعى مرغوبة شموس الساعة لقلب تسعى وبعدت خطوات المشي دمع الجبن يتسارع دمع الجبن. أتى عزيز بالسجن بالصدق فوق أنوار أتى عزيز بالسجن بالصدق فوق أنوار. اليوم يا حلف وسف ما أخذ واحد أتى عزيز بالسجن بالصدق فوق أنوار. اليوم يا حلف وسف ما أخذ واحد ثار ما أخذ. في رجب تتذكر الله في رجب تتذكر تتجدد المصيبة لو صاب منها تعتي صرخ الحزين رهيبة. وفي رجب تتذكر وتتجدد المصيبة